النهارده نرجع للنقطه دي ونرجع للاستاذه فاطمه كرائد من رواد المستشفى. اسمح لي بس عشان معنا مداخله. اتفضل. نرجع لنقطه حضرتك بخصوص الادويه منتهيه الصلاحيه، ونرجع للاستاذه فاطمه بخصوص المستندات والاجراءات المتطلبه لاصدار الرخصه. لا ده الموضوع اصعب من اللي فيه. الكلام ده مداخله تليفونيه مش سليم. الو. السلام عليكم. استاذ عمرو. وعليكم السلام وبركاته. معانا استاذ عمرو من الوراق. اتفضل. اتفضل حضرتك. انا يا استاذ عمرو، انت حضرتك بلغوني في الكنترول انك انت شغال ممرض في المستشفى. مستشفى ايه؟ مستشفى دار الاسراء، صح كده؟ سابقا سبت الشغل يعني؟ انا حاليا مش شغال. طب انت حضرتك بخصوص الموضوع اللي بنتكلم فيه، انت حضرتك كنت موجود في المستشفى اثناء وجود ادم رحمه الله عليه؟ هو انا اسف حضرتك، انا مش عارف الموضوع اللي انتوا بتتكلموا فيه اصلا. يعني في حد كلمني وقال لي مش الاستاذ عمرو الممرض اللي كان شغال في مستشفى دار الاسراء؟ مع حضرتك استاذ عمرو، مشرف تمريض، كنت شغال في مستشفى دار الاسراء. كنت موجود اثناء ما كان ادم الطفل اللي توفاه الله، كنت موجود في المستشفى؟ موجود. كنت موجود. حاضر. عندك معلومات عن الموضوع ده يا استاذ عمرو؟ انا بعد اذن حضرتك عايز اسال استاذ عمرو. اتفضل. معلومات من ناحيه الاجراءات الطبيه اللي على الاقل خاصه بالتمريض اللي تمت في اثناء وجود ادم رحمه الله عليه. بص، هو حضرتك الموضوع ده كان يعني بالنسبه لي انا كعمر، كان الموضوع ده حصل من فتره، وفي مشاكل كتير حصلت لي بسبب الموضوع ده، من ناحيه شغلي، من ناحيه حاجات كتير حصلت لي اثرت على حياتي حتى بالسلب. ليه؟ ايه المشكلات اللي حصلت لك يا استاذ عمرو بخصوص موضوع ادم تحديدا؟ بص حضرتك، انا اسف، بس انا مش هتذكر كل حاجه حصلت او مش هقدر افيدك بحاجات كتير قوي، بس انا بقول لك انا حصلت لي مشاكل كتير قوي من ناحيه شغلي. انا سبت شغلي من ناحيه تهديدات جاتني، من ناحيه حاجات كتير قوي. يا استاذ عمرو لو سمحت، انا سؤالي واضح. مساله ان حضرتك سبت الشغل في المستشفى، جات لك تهديدات ما جاتش تهديدات، دي مساله ترجع فيها للشرطه حضرتك والنيابه، ما حدش حضرتك يعني القانون موجود في البلد. انا بتكلم بخصوص قضيه ادم، الطفل ادم اللي كان محجوز في المستشفى من 13 يناير لمده شهر. انت حضرتك كنت موجود في الفتره دي في المستشفى؟ موجود. طيب يا فندم، معلوماتك انت يا استاذ عمرو كممرض على الاقل، في اطار معلوماتك كممرض، عندك معلومات في ده؟ عندي معلومات. انا طب اتفضل يا فندم اتكلم. ماشي، ما حضرتك اسالني سؤال انا هجاوبك عليه. انا مش فاهم سؤالك برضه. طيب الاستاذه فاطمه، يا استاذ عمرو، كلام شهر انا ممكن احكي لك بتاع 10 ساعات. ممكن بعتذر ليك يا استاذ عمرو. معاك الاستاذه فاطمه حضرتك والده ادم، هي تتكلم مع حضرتك. عمرو احنا مش محتاجين 10 ساعات، انا هسالك سؤالين 3 بس. ازيك يا استاذه فاطمه، عامله ايه؟ الحمد لله. ازي حضرتك؟ اولا ادم كان دكتور احمد جمال حاول يركب له انبوبه حنجريه اكتر من مره، نتج عنها اديمه، والكلام ده اللي دار بينه وبين مناقشه بين دكتور احمد عياد وما بين طارق بدران اللي جبته يستلم الولد. دي حقيقه. الكلام ده حصل ولا لا؟ ركب له الانبوبه غلط وحضرتك انقذته ولا لا؟ حقيقه حصل. ده واحد. 2 انا اساله سؤال. يعني حصل خطا طبي يا استاذ عمرو، وانت بحكم خبرتك كممرض تدخلت وانقذت الولد، صح كده ولا انا فاهم خطا؟ انا اسف انا حاسس ان انا بضعف كتير، بس خليني اقول لك فكره الخطا الطبي مش انا اللي حددها لك. انا هقول لك اذا كان في حاجه حصلت، يعني حاجه حصلت هقول لك حصلت، سواء كان خطا مش انا اللي حددت لك. كلمه خطا دي موضوع كبير عليا انا. تمام يا فندم. يا عم لكن لو اتفضل. الراجل اللي ركب وعمل ثقب اللي كان من داليا، مش المستشفى عملت فيه تحقيق وكان فيه مشاكل؟ هو حصل هو حصل كلام كتير على فكره الرايل، وان في رايل ركب غلط وتقريبا السؤال الثالث انا هاخد منك عناوين عشان بس الوقت معلش بتاعنا والناس برضو. انا لو في حاجه متذكره تاكد ان انا هقول لك عليها. انا ما عنديش مشكله. انا ما عنديش اي مشكله. لا، ما عشان حضرتك التهديدات اللي جات لك بسبب قضيه ابني احنا مش هنتدخل فيها كتير. انا بس بوضح لحضرتك. الانبوبه الحنجريه اللي ركبت يوم الوفاه دكتور عبد الرحمن هشام ركبها، والاشاعه اتعملت الساعه 3 الصبح، فضلت لتاني يوم 3 العصر. حصل ولا ما حصلش؟ حصل. حضرتك كنت التمريض بتاع ادم الله يرحمه، انت وشخص اسمه اسلام، انتوا الاثنين. احنا كنا اكتر من حد، ما كناش انا في الفتره الاخيره. لا برضو كنا اكتر من حد. كنتوا اكتر من حد الفتره الاخيره. طب احنا كنا متفقنا مع المستشفى ان حضرتك موجود، مشيت قبل الوفاه بيوم. حصل؟ تمام. اخر سؤال معلش، الفني تامر اللي هو بتاع الاشعه، تامر ده شغال في المستشفى ولا بيجي من بره؟ لا هو مش شغال تبعنا في المستشفى، الله اعلم في بينه وبين المستشفى تعاقد، انا ما اعرفش حاجه زي كده. لكن هو كصف معانا او كحد شغال معانا في المستشفى، لا هو مش شغال معانا. لكن المستشفى عملت اشاعات لادم داخلها ولا لا؟ يعني ايه؟ يا ادم لما اتعمل له اشاعات في المستشفى ولما الجهاز عطل جابوا تامر، حصل؟ ده حقيقه. بس انا مش عايزه منك اكتر من كده. شكرا.
استاذ عمرو معايا؟ معاك اه. هو حضرتك انت طبعا انا اعرف ان التمريض اقسام في المستشفيات، انت حضرتك كان تخصصك ايه في المستشفى في التمريض؟ انا مشرف تمريض حضانه. مشرف ايه يا فندم؟ مشرف تمريض قسم الحضانات. قسم حضانات. كنت حضرتك متابع حاله ادم من اول ما دخل الحضانه؟ انا متابع حاله ادم من بعد ما دخل بحوالي 10 ايام او حوالي 8 ايام. يعني بعد ما دخل وعدى 10 ايام حضرتك بدات تتابع الحاله صح كده؟ او 8 ايام اه. من واقع خبره حضرتك كممرض، الولد لما بدات تتابع الحاله بتاعته كان حالته الصحيه من واقع خبره حضرتك كممرض كويسه ولا في مشاكل صحيه؟ بص خليني اقول لحضرتك في حاجه انا مثلا لما انا هروح استلم حاله سواء كانت بقى لها شهر سواء كان بقى لها ساعه بقى لها يوم، بروح استلم حاله بستلمها من زميل ليا. تمام معاك كده؟ انا بستلم حاجه داتا او بيانات عن الحاله من ساعه ما دخلت ازاي، بحيث ان انا استلم الحاله من ساعه ما دخلت انا عارف خلاص الحاله حصل فيها ايه. تمام. ففي البدايات الحاله انا لما استلمت الحاله من زميل ليا كان تقريبا اسمه محمد رمضان. تمام. استلمت الحاله لما انا كنت مقيم هناك، يعني انا اشتغلت على الحاله بعد 8 ايام، بس انا كنت مقيم هناك في المستشفى. تمام. مقيم على حاله ابن الدكتور عبد الرحمن مدير المستشفى اسمه حمزه. الله يرحمه. فانا اوريدي شايف الحاله قدامي، يعني انا شايف الحاله كان فيها تحسن فيها اسمح لي يا استاذ عبد الرحمن، يا استاذ عمرو، يعني عايز تقول ان حضرتك ابن صاحب المستشفى ليه ولد اتوفى في المستشفى في الحضانه؟ اه. في نفس التوقيت قبل ادم بكام يوم. معروف ايه سبب الوفاه يا استاذ اتكتب ولا ما تعرفش؟ والله سبب لا ما اعرفش والله، اقول لك سبب الوفاه بصراحه. يعني في ولد للدكتور عبد الرحمن رحمه الله عليه برضه بالغ خالص التعازي سبحان الله. توفاه الله في المستشفى في نفس التوقيت بتاع وفاه ادم. معلش انا اسفه هقطع حضرتك. حمزه رحمه الله عليه جاله ميكروب ولا لا؟ كان عنده ميكروب. ونجلي كريستين قبل ادم كان عنده ميكروب ولا لا؟ بص هو كل الحالات اللي كانت عندنا في حضرتك كان عندها ميكروب. ميكروب كليبسيلا يا استاذ يا استاذ عمرو؟ والله ما اعرف بصراحه فكره كليبسيلا. انما حضرتك الحالات اللي دخلت المستشفى الاطفال في التوقيت ده ابن الدكتور عبد الرحمن وابن الاستاذه فاطمه وقبلهم الاستاذه كريستين كانوا مصابين بميكروب صح؟ ده سؤال لعمرو معلش يا استاذ عمرو. لا اسمح لي يا استاذ اتفضل حضرتك. معلش يا مصري سؤال بعد اذنك. اسمح لي بس انا اتفضل. طيب متشكرين جدا يا استاذ عمرو وتحياتي ليك وبعدين نصيحه مني حضرتك، يعني لو في اي تهديدات او تداخلات حضرتك توجه للنيابه العامه. يعني حضرتك القانون بيطبق على، يعني احنا شايفين حضرتك ان ما فيش حد فوق القانون في البلد حقيقي، وبنشوف كل يوم حضرتك الرقابه الاداريه والنيابه العامه بتحيل اسماء كبيره وشخصيات كبيره كل فتره بنسمع. حضرتك حرفيا قالوا لنا معلش انا اسفه لما جينا ناخد الاجراء كله بقى خايف، كله بقى يا فندم ايه اجراء اللي كنت بتاخديه وخايفه؟ ايه يا فندم؟ اجراء قانوني؟ بتاخديه في الشرطه وفي النيابه، مين اللي خايف؟ احنا خدنا، انا عايزه اقول لحضرتك مين اللي خايف يا استاذ؟ ما انا هقول لحضرتك من المستشفى او من بره كله بقى بيقول لنا بلاش مش هيسيبوكوا مش عارف ايه، في جهات مسؤوله. في جهات مسؤوله. استاذه فاطمه اتفضل. بيحصل في بعض الاماكن الخاصه حضرتك ان القائمين بها بيخافوا على اكل عيشهم. طبعا انا مش بشجع ده ولا بحترم ده، ولكن انا بقول لك بديله مبرر بلاش، ما تدخلش نفسك. مش هتاخد حق ولا باطل، بس ده خطا. بس انت معايا حضرتك والمشاهدين معايا ان في حضرتك اسماء كبيره جدا في مراكز حساسه بتحال المحاكمات وبتتحبس. اكيد. وحضرتك يعني انا لا ارغب ان اعرض باسم القياده السياسيه في برنامج في قضيه خاصه، ولكن حضرتك شفنا على الهواء مره واثنين وثلاثه ان حضرتك اتقال لو اسم السيد رئيس الجمهوريه على المكان الفلاني ومخالف شيلوه. وفي حضرتك وزراء بيحال المحاكمات. طيب ممكن اسال سعادتك اتفضلي يا فندم. معلش يعني هنعكس الموقف او نتبادل الدور لحظه واحده. اتفضلي يا فندم. النهارده انا صاحبه المستشفى وحضرتك مواطن جاي تدخل. لما تدخل لي انا ككيان مش بس مخالف. ممكن اسالك سؤال؟ انا عارفك تساليه. ممكن اسالك سؤال؟ انت حضرتك النهارده في برنامج على الهواء في تلفزيون خاص في مصر صح كده يا فندم؟ أيوة. بتقولي اللي انت عايزاه وتكلمنا في كل شيء، حد قطعك؟ لا. ده معناه ايه يا فندم؟ انك بتقولي اللي انت شايفاه مع احتفاظ بحق الرد للطرف الاخر. حقهم يوم. لما رحت تعملي محاضر في النيابه او في الشرطه حد امتنع عن ده؟ لا. يعني حضرتك حتى في تسلسل ما كانش الشرطه في النيابه، ما كانش نيابه في النائب العام، يعني فاهمانه؟ واحنا فعلا توجهنا نحن يعني صدقيني حضرتك في نفاذ للقانون في هذا البلد. ده صح.